عائلة بعد وآخر. يا أهلا، فاطمة بنت بركة الملقبة بأم كلثوم إفريقيا. لنتابع. أغلب الناس ضحكوا عند رؤيتهم هذا المشهد لهذه المغنية. نعم، فهذا حال الناس في هذا الزمن، يحكمون على الكتاب من غلافه. Fatuma Binti Baraka, better known as B Kidude, is dead. جاءنا الخبر التالي. توفيت اليوم فاطمة بنت بركة المعروفة باسم بيكي دودي أو الجدة الصغيرة. مثل رحيلها الذي كان يوم 17 أبريل عام 2013 صدمة كبيرة وعم الحزن على البلاد، وشيعها الآلاف إلى مدفنها في قرية كوتومبا بعد الصلاة عليها في المسجد بحضور الرئيس جاكايا كيكويتي الذي شارك هو الآخر في تشييع الجنازة. عرف الناس وجهها وصوتها، ولفترة كانت مادة للضحك على مواقع التواصل الاجتماعي. ما لا تعرفها عن تلك السيدة أنها أنفقت العديد من الأموال على الفقراء واليتامى وحفر آبار المياه الصالحة للشرب للقرى التي لا يصلها الماء. على ما يبدو فإن طفولتها الفقيرة نقشت في قلبها الرحمة طوال حياتها. غنت لمدة 100 عام، وعلى الرغم من أن التاريخ ولادة بيكي دودي غير معروف، إلى أنه يعتقد على نطاق واسع أنها ازدادت عام 1910. غنت وغنت ثم غنت. خطأها الوحيد هو أنها كانت تدخن بشراهة حتى أهلك التدخين رئتيها ومنعها من الغناء، بل وأكثر من ذلك تسبب في وفاتها. موطنها زنجبار، واسمها الحقيقي فاطمة بنت بركة بنت خميس. امرأة ضئيلة هزيلة القوام، لكن لديها قدرة تحمل هائلة للغاية، وأيضا حس كبير من الفكاهة الذي أعانها على تقلبات الزمن. وجهها المنحوت صاغه إزميل الزمن ووضع عليه بصمته من التجاعيد، لكن صوتها العذب لم يمسه الزمن، وكان عقدا تلو عقد يزداد بهاء وقوة، فيصبح ثمينا كجوهرة عتيقة. يطلقون عليها أم كلثوم أفريقيا. لم تتعلم الغناء من أحد كانت موهبتها بالفطرة. كانت لها هبة خاصة لحظة اعتلائها المسرح على أنغام موسيقى الدوم. غنت وسط الفرق الشعبية. تقول في بداياتي كانت ملابسي تشبه المشردين والفقراء، أغني للتجار ويعطونني المال. ومرت الأيام بين الفرق الشعبية، تنقلت حافية القدمين، انتشرت أكثر فأكثر. في التسعينيات مزجت بين موسيقى الجاز والموسيقى الكلاسيكية، ذخيرة غناء متنوع. فالغناء بالنسبة لها كالحياة، تغني وتعزف على الطبول بقوة رغم ما يحتاجه ذلك من قوة الذي يفتقدها جسدها الضئيل، لكن يبدو وكأن الغناء كان يمنحها تلك القوة لتملأ خشبة المسرح. بالعربية غنت: يا لطيف يا لطيف وفي الجاز التنزاني أبدعت وسحرت الدنيا بالثراث الزنجباري. يوما ما زارت اليابان فأسرت قلوبهم حافية القدمين. اعتلت مسارح العالم، بولندا، إنجلترا، إيطاليا والسويد. لطالما ارتجلت في أغانيها قضايا المرأة، كانت لها نصيب وافر من أغانيها. تنصح العروس وتوبخ الرجال الذين يسيئون معاملة النساء. منعها الطب من استكمال مسيرتها الغنائية. التدخين دمر جسدها بالكامل، وكتب الجملة الأخيرة من كتاب عمرها الطويل لتفارق الحياة عام 2013. توجهت العديد من السيدات إلى منزلها في مدينة زنجبار لتقديم العزاء. دفنت في قرية كوتومبا مع حضور الرئيس. نعم، توفيت المرأة التي جالت الدنيا بملامحها الإفريقية، تقف على
المسارح وتغني للحب والحياة. في أحد أغانيها تقول: لا شيء مستحيل إذا كنت موهوبا. شكرا على المشاهدة. أصدقائي، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله.